سيدي العميد، احترامي. لك خص، رح تفضحنا. عميل حالك ما بتعرفني. أمرك سيدي. بلا هاي سيدي. خود زهرة، شلون الشغل؟ كله تمام سيدي. لكان وين التقرير اليومي؟ بكره بكتبه سيدي. انتبه ها، بدي تقرير مفصل، لا تنسى لا شاردة ولا واردة. حاضر سيدي. يلا زهرة مصحنك فول وروح لمحلك. أمرك سيدي. ما في مرقة سيدي؟ ولك انقلع من خلقتي أحسن ما غطسك بالحلة. ها قوام، يلا تحرك. حاضر حاضر أمرك. يا الله، طلعت ايده هالنابذ. قرب صوبي يا بردان. كلاوي كلاوي كلاوي. قرب صوبي بردان. كلاوي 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 كلاوي. نبت نبت. حسنا بحسنين، حسنا ب10 بساعة يوم بدك 500 بدك اصرفها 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 انا. لك دعينا. هيني كدايتها. روح روح. اللهم اللهم احسن ثوابه وخفف عنه عذابه، واجعل من السندس الاخضر ثيابه، ومن التمر الهندي المثلج شرابه، واحشره اللهم احشره مع اوليائك الصالحين وعبادك المؤمنين يا رب العالمين. اتكال على الله، الله يجبر بخاطره اللي بيجبر يا رب. اعطوني من مال الله، اعطوني اعطوني يا محسنين، اعطوني من مال الله، اعطوني اعطوني يا محسنين. وانا لو عم بشحاد، وانا لو عم بشحاد، ربي بعدي اسمه حبيب المساكين. اعطوني من مال الله، اعطوني اعطوني يا محسنين. وانا لو عم بشحاد، ربي بعدي اسمه حبيب المساكين. اعطوني من مال الله. جواد، عملة صعبة؟ دولار؟ Yes yes. Thank you, thank you very much. In God we trust. In God we trust. My God, please, please take him to your heaven. شو قصة المساعد تبعك يا مساعد حكمت؟ لهلا ما طلع منه شيء، وانا رحت بنفسي على الشارع وشفته عم يتسكع واشترى من عندي فول. من عندكم سيدي؟ المهم شو قصته؟ والله ما بعرف يا سيدنا. ليكون عم يلعب واخذ الشغله انجلي. بالعكس، غسان ما في بالعاده يعمل هيك، غسان من اكفأ العناصر عندي. انزل حقه وشوف لي شو قصته. حاضر سيدي.